عسلامة الناس الكل. اليوم شهر جديد يبدا، واللي يقول شهر جديد يبدا يقول des offres جدد ديما مزيانين وديما محلاهم مع Oriflame. Même si شهر فيفري شهر قصير، اما Oriflame خبيت لنا برشا des surprises. L'offre اللي باش نحكي لكم عليها هي l'offre Club Privilège. كيما استانسنا، l'offre Club Privilège هي l'offre de loyauté مجعوله spécialement pour les partenaires beauté نتاع Oriflame. في l'offre Club Privilège نتاع فيفري عندنا un choix entre 3 produits. ال choix الاولاني عندنا une montre pour femme مزيانه على الاخر، فينو style bracelet، فيها un mariage مزيان ما بين l'argent et le doré. تنجم تمشي لنا ك accessoire نحطو بيه الحطه كي نحبو في الخرجات نتاعنا، والا un accessoire نتاع كل يوم. Le choix الثاني هو une montre اما للرجال مزيانه، فيها un cuir marron، تخرج على كل لبسه، un style يمشي مع sport كيما يمشي زاده مع le classique. و le choix الاخراني un sac à main مزيان على الاخر من Oriflame Exclusive، اللي كيما عودتنا ب la qualité premium والذوق المزيان. Sac هذايا يجينا من la collection Midnight. وكانكم تتسائلوا كيفاش تنجموا تتحصلوا على le choix de cadeau نتاعكم، نقولكم ساهل ياسر. Il suffit باش نعطيو 125 نقطة في شهر فيفري على طول الشهر، في commande بركة والا في plusieurs commandes، باش نختاروا le cadeau نتاعنا في اول commande نتاعنا في شهر مارس. Le prix نتاع les produits الكل هو 35 دينار 900 اكاها. انا personnellement عجبوني les choix cadeaux الكل، وانتوما قولونا en commentaire شنو هو le cadeau اللي اخترتوه باش تودوا به رواحكم والا العزيز عليكم.